بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما زال الحديث موصولا عن مستلزمات الألوهية، وقلنا أن مستلزمات الألوهية أنها الجهة التي تشرع فتحلل وتحرم. لذا بعد أن تحدث ربنا عن الحلال بشكل عام فصل في المحرمات فقال: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. وبداية أخذ العلماء يتحدثون عن حكمة تحريم الميتة والدم ولحم الخنزير، فذهبوا إلى علل، منها أنها مما تأباه النفوس السليمة، فضلا عما فيها من الميكروبات الخبيثة والأضرار. ولكن كما يقول أبو حيان رحمه الله: لم يتكلم القرآن عن حكمة التحريم، ولا جاء نص عن الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، فلو تعبدنا الله بذلك جاز. يقول الله ما تحدث عن حكمة التحريم وكذا الحبيب محمد، فيكفي أنك تتعبد إلى الله بهذا التحريم، يكفي أن الله حرم. لماذا حرم؟ هذا لا يشغل. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. طبعا تحدثنا أمس عن الميتة والدم، اليوم إن شاء الله نتحدث عن ولحم الخنزير. شوف ربنا يقول إيه؟ ولحم الخنزير، فنص على تحريم اللحم. وكذا في سورة الأنعام: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. لذلك رأس الظاهرية هو داود الظاهري قال: هذا دليل على أن المحرم لحم الخنزير فقط دون شحمه. صلى الله عليه وسلم النبي. شو الكلام هو؟ فبقولوا له ليه؟ قال: يا اخوانا ليه؟ ما هو النص يقول اهو، مش بقول لحم الخنزير، تقول لي الشحم ليه؟ شوف بس الكلام. قال لو كان ربنا عاوز يقول الشحم محرم ما كان قاله، بدليل انه في آية ثانية في سورة الأنعام لما بيتكلم عن اليهود بيقول ايه؟ وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. الشحم الخالص هو ده اللي محرم، إنما المختلط بقى بالعظم لا، مش محرم. فهنا ربنا حرم على اليهود الايه؟ لا الشحوم، لا، ما لو كان قال اللحم كان قال اللحم. خد بالك، شوف ما هو سبحان الله، ده نص دقيق. فهو لما ربنا حرم عليهم الشحوم ما حرم عليهم اللحم، انما حرم عليهم الشحوم فقط. فهو عاوز يقول، فلو ربنا عاوز يحرم علينا الشحم كان قال اللحم والشحم. ده رأي مين؟ داود الظاهري صلى الله عليه وسلم. لكن جماهير العلماء حتى قالوا أنه إجماع، وطبعا رد عليهم بعض أهل العلم: كيف تقولون إجماعا وقد خالف في ذلك داود؟ فبعض العلماء قالوا داود لا يعتد بخلافه، ولكن لا، هو يعتد بخلاف أبي داود، يبقى المسألة ما فيهاش إجماع. مثلا فيها 99 و9% قالوا إن الشحم محرم، تقريبا 1% قال إن الشحم مش محرم. طيب اللي قالوا محرم ده إزاي قالوا إن الشحم محرم مع إن ربنا ما ذكروش؟ فقالوا هو ربنا لما ذكر اللحم فقط قال لأنه معظم ما ينتفع به، أكثر حاجة تنتفع بها اللحم، فلذلك ذكروا، إنما الشحم داخل فيه، بدليل لما ربنا بيقول
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. واستدل العلماء بحرمة العقد وبطلان العقد وقت صلاة الجمعة. قالوا حتى العقد باطل. يعني في ناس قالت محرم وخلاص، قال لا المحرم والعقد باطل ما ينفعش، يعني لكن هنا بقول هو تحدث عن عن البيع فقط. طب هل لو أي حاجة ليها تجارة، يعني أي حاجة أنت عملتها في وقت صلاة الجمعة غير البيع حلال ولا حرام؟ لا، نفس القصة حرام، لأن ربنا نهى عن كل ما يشغلك عن الصلاة. صح؟ لما ربنا يقول وذروا البيع في وقت الخطبة ووقت الصلاة، هو طب افرض واحد قاعد بره يصير بيتفرج على ماتش، حلال ولا حرام؟ شوف برضه الجمهور، شوف بس كلام العلماء. فالجمهور قال لك لما ربنا نص على تحريم البيع وقت صلاة الجمعة، إنما نص على أكبر شيء كان يشغل الناس دي أيام النبي. إيه أكبر شيء كان يشغلهم؟ التجارة، البيع والشراء. إنما هل معنى ذلك إن غيره حلال؟ فنفس القصة. فلما ربنا قال الميتة والدم ولحم الخنزير، يبقى يدخل في اللحم الشحم، حتى وإن لم يذكره ربنا. حتى الإمام الزمخشري برضه بيقول فإن قلت لما ذكر اللحم دون الشحم قلنا لأن الشحم داخل في اللحم، بدليل قولك لحم سمين، يعني اللحم داخل فيه الشحم. صلى الله على سيدنا النبي. ولكن تبقى في المسألة رأيان، الرأي الكبير رأي الجمهور إن اللحم والشحم حرام، ورأي داود الظاهري إن الشحم مش حرام. طيب هل ممكن بقى هنا في اللحظة ديت لما ناخد برأي أبي داود في مسألة بقى العلاج بشحم الخنزير لو ينفع علاج؟ ده بقى كلام العلماء والخلاف طبعا على هذا الأساس. ويعني طبعا النص ممكن يقف مع أبي داود أو داود الظاهري إن جواز العلاج بمثل هذه الحالة لو ثبت فعلا يعني شفاؤها للمريض بإذن الله سبحانه وتعالى ولم يوجد غيرها. لأنهم بيتكلموا في حتة ثانية كمان، حتة الاستحالة. إيه الاستحالة؟ زي ما احنا قلنا كده الخمر استحالت يعني خلل، فيبقى حكمها إيه؟ حلال، لأن خلاص استحالة يعني استحالت يعني انتهت المادة المسكرة اللي فيها. فكذلك العلماء والأطباء لو فرضا هياخدوا المادة اللي هي من شحم الخنزير المستخدمة في العلاج، هي مع التفاعلات الكيميائية ما بتبقى أساسا هي مادة الشحم نفسها التي بيدخل عليها ما يسمى في الفقه الاستحالة. يعني ايه استحالة؟ يعني تغير الأصل بتاعها وانتهى. يعني بالظبط زي عزك الله الأواني الفخارية. الأواني الفخارية بتبقى مصنوعة من إيه؟ من الطين. طب الطين ده عزك الله بقى فيه ميتة ونجاسة وي والكلام. طب ليه ما بتبقى الأواني الفخارية ما بتبقاش حرام؟ قال لك لأنها لما دخلت النار وتحولت بقى إلى أواني فخارة استحالت مادة الطين، يعني خلاص انتهت ما عادتش طين. صلى الله على سيدنا النبي. وده يوريك قد إيه الثراء في الفقه الإسلامي اللي هو مبني على على فهم كتاب الله. لما أبو داود قال الشحم عنده حق وعنده وجهة نظر، لأن ربنا نص على اللحم، ولو كان عاوز الشحم طب ما ذكر قبل كده الشحم دون اللحم. والجمهور قالوا هو ربنا قال اللحم لأنه المقصود الغالب. هل من يعرف إن الحق مع مين؟ ما حدش يملك سلطة يقول إن ده صح ولا ده صح إلا مين؟ الله سبحانه وتعالى. طب والله يقول لنا أنت يوم القيامة ما حدش يتكبر بقى ويقول لا ده صح أو ده غلط، طالما إن فيك لك مذهب ولك سلف ولك دليل. يعني لما تقول الشحم حلال هتقول لي إيه الدليل؟ أقول لك أن الله نص على اللحم فقط. طب وليه ما نصش على الشحم؟ بدليل انه العيب يعني ينص على الشحم؟ طب ما في آية آخر نص على الشحم. صلى الله على سيدنا النبي. وهكذا. بيواصل ربنا التحريم، هو سلطة التحريم اللي يقوله بس هو اللي حرام. فقال لك وما أهل به لغير الله. يعني وما أهل به لغير الله. الإهلال أصله في اللغة رفع الصوت. ومنه استهلال الصبي. يعني ايه استهلال الصبي؟ يعني اذا ولد المولود ماذا يفعل؟ بيستهل صارخا، يعني بيصرخ اول ما ينزل. فالاهلال رفع الصوت. ولكن ارتبط في الشريعه الاسلاميه في القران برفع الصوت عند الذبح. لما تيجي تذبح
يقولوا الحلال الله اكبر بسم الله الله اكبر، هم دول ايه؟ يقولوا باسم اللات وباسم العزى وباسم الاصنام بتاعهم، لانه طبعا كانوا بيذبحوا البقر او النعم بيذبحوها لمين؟ تقربا الى الاصنام والاوثان، فكانوا يذكروا ايه؟ عليها غير اسم ربنا، فطبعا ده حرام. اي ذبيحه لا يذكر عليها اسم الله ويذكر عليها اسم اللات والعزى ده حرام، ده الاصل. خد بالك بقى من المفاجاه اللي جايه دي. دي جايه فين المفاجاه؟ قال لك يدخل فيما أهل به لغير الله ما لو ذبح تفاخرا ومباهاة. يا الله، شوف، وضربوا مثل بفتوى سيدنا الإمام علي رضي الله عنه وارضاه وكرم الله وجهه. ماذا حدث؟ حدثت مجاعة، فالناس محتاجة إيه؟ تاكل. فجه الأكابر بقى والبشوات، أم ده ذبح ناقة اللي هو أبو الفرزدق الشاعر المشهور الفرزدق، ذبح ناقة. فواحد تاني اسمه سحيم من ناحية تانية برضه له وضعه ومكانته، قال إزاي هو يذبح ناقة وأنا ما أذبحش ناقة؟ أم ذبح إيه؟ ناقة. أم التاني ذبح ناقتين، أم التاني ذبح 2. فلما لقاها هيجاريه بقى في المكانة والبرستيج والعظمة، فذبح 100 ناقة. قال له بقى أذبح بقى. فأفتى علي بحرمة أكلها. الله أكبر. شوف مش تدعي وأمانة. قال هذا مما أهل به لغير الله. يا الله، شوفوا قال العلماء فراعى الإمام علي النية في الذبح. يا الله، إيه نيتك لما كنت بتذبح الناقة دي؟ هل هي لله ولسد حاجة الناس وجوع الناس؟ ولا هي للمفاخرة والمباهاة؟ فكانت للمفاخرة والمباهاة، فأفتى بحرمة أكله. فشوف طبعا لأنه الإمام علي فاستجاب الناس لفتواه وتركوا الأكل منه، فأكلها الكلاب. أعزك الله، كلها الكلاب. شوف أدخل العلماء، شوف نفس الكلام وما أهل به لغير الله. أحد الصالحين امرأته ذبحت للعب يعني بدون سبب، يعني ذكروا للعب، يعني حاجة زي المفاخرة والمباهاة. لا، ده مش حتى، ده أقل منها شوية، تلعب كتر فلوس مثلا. فقال إنها ذبحت لصنم وترك الأكل منه. وده دليل على ان الاصنام زي ما احنا قلنا في الاسلام غير الاصنام اللي كانت في عهد المشركين، هي كانت احجار. انما دلوقتي كل واحد جعل لنفسه ايه؟ صنما، اما الفخر والمباهاه، يا اما اللعب وعدم الاحترام، يا اما فسبحان الله. والعلماء قالوا الايه عامه يدخل فيه وما اهل به لغير الله ما ذبح عليه، يعني اسم غير اسم الله، سواء كان اسم اصنام او اسم الهه من دون الله، او كان للفخر. اللي بيذبح الزعماء ساعات بيمروا. ما نفس القصه، ما هو نفس المعنى. هو ونيته طالما فيها زعماء يبقى نقول هو ونيته. صليت على سيدك النبي، لو كان نيته الاكرام، لان اكرام الضيف واجب وكل ضيف على خاطره، يبقى ما نقدرش نتكلم. لو كانت نيته فعلا فخر ومباهاه، يبقى ايه؟ يدخل تحت قولك وما اهل ايه؟ به لغير الله. صلوا على سيدنا النبي. شوف ربنا ذكر المحرمات بسيطه معدوده، وفي سوره الانعام قل تعالوا اكلوا محرمات معدوده، لان زي ما احنا قلنا الاصل في الحلال الحياء الحلال، الحرام محدود. وبعدين من حكمه ربنا بقى انه اعطانا يعني ايه؟ مساحه وفرصه لو حدثت ضروره، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه. سبحان الله، الشريعه بقى وجمال الشريعه من رفع الحرج، ان الضرورات قاعده كبيره في الاسلام، الضرورات ماذا؟ تبيح المحظورات. فلو اضطر انسان في اي وقت يعني لاكل شيء من هذه المحرمات ماذا فعل؟ يأكل، بس بشرطين: غير باغي ولا عاد. الباغي، من هو الباغي؟ الباغي اللي هو يأكل بلذة وبشهوة ويأكل فوق الحاجة. فالعلماء قال لك أنت لو مضطر كل قدر ما يسد الرمق. يعني إيه ما يسد الرمق؟ يعني اللي أنت يحفظ حياتك، مش تفضل تاكل بقى لعند عزك الله ما تملأ البطن. قال لك لا، ما ينفعش. تمام، ده هي ضرورة، والضرورة تقدر بقدرها كما يقول العلماء.
فتأكل إيه؟ يعني بما يسد قدر الرمق. ولا عاد إيه العاد أو العادي؟ العادي اللي هو المعتدل الباغي، يا إما ويأكل وفي طريق آخر غير المحرمات دي، يعني يجد طريقا آخر بس هو مصمم على المحرمات يبقى ده اعتدى. فقال لك ده يبقى طبعا حرام. العلماء بيسألوا سؤال هنا، طيب لما ربنا قال لما رخص هل هي رخصة؟ يعني ليك تاكل من المحرمات في وقت الضرورة ولا واجب عليك تاكل؟ افترض مثلا بعض الناس سكت مثلا في تحت حصار او في زلزال او حاجه، الناس اللي حصلت اللي بيقعوا تحت الانقاض دول يقعدوا يومين واثنين وثلاثه، فبيحكوا قصه يعني ان هو ما في ماء وعطش مضطر الى شرب البول، عزك الله، البول اللي هو بول الشخص نفسه، نسال الله العفو والعافيه في الدنيا والاخره يعني، وده نجاسه ومحرمه برضه طبعا. النجاسه والمحرمات، هل له يشرب ولا ما يشربش ويموت من العطش مثلا؟ شوف رحمة ربنا. الجمهور قال اللي انت تاكل من المحرم وقت الضرورة ليس برخصة وإنما هو واجب عليك. شوف واجب عليك، فلا بد وأن يعني تحفظ حياتك حتى ولو كان بهذا المحرم. وبعض العلماء التانيين الشافعية ورأي على الإمام أحمد قالوا لا جائز ليك الحق تاكل وانت بتاكل. شوف الرحمة في الفقه هنا بقى. إن الأسرة ديت كانت مكونة من الولد وأخته وأمه. الأم والبنت عافت أنفسهما شرب البول، وقالوا لا نحن نموت شهداء الحلال، يعني إحنا ما دخل جفنا إلا الحلال، والمحرم بجميع أنواعه ما دخل، ففضلوا الموت على إيه؟ على هذا الفعل. والولد شرب أعزك الله من البول، وهو ده السؤال، إيه حكمي وإيه حكم أهلي؟ شوف السعة في الفقه الإسلامي بقى. لو قلنا له واجب عليك فقط، يعني خدنا له برأي الوجوب، خد بالك، لو قلنا واجب على المضطر إن ياكل المحرم ويشرب النجاسات عشان يحفظ حياته، يبقى حكم أم وأخته لما ماتوا إيه؟ نعم ماتوا منتحرين. ليه منتحرين؟ لأنه كان أمامه وجوب الحياة وهو ما ماتش. لو خدنا بالرأي ده، شوف انت الكلام. ولكن لما في رأيين قلنا انت عملت الصح وامك واختك عملوا ايه؟ الصح. شوف الكلام، شوف الفقه وسعته وجماله. ما تتصلبش الرأي بقى وتقول لا ده هو الرأي الصح بالنسبة لك انت ماشي. هو يوافق هواك ويوافق طبيعك ماشي، ما نقدرش نقول لك حاجه طالما ليك دليل من الشريعه. والاخر لا تنكر عليه، ما تنكر عليه لانه ليه اصل وله نص في الشريعه. صلوا على سيدنا النبي. الإمام ابن كثير بيذكر حكم لطيف وطيب. المضطر ده اللي اضطر في أي ضرورة، مجاعة أو حرب أو شيء، عنده ميتة وعنده مال الغير الذي لا قطع فيه ولا أذى. يعني إيه مال الغير الذي لا قطع فيه؟ يعني هو لقى ميتة مثلا ولقى أكل لواحد تاني من إخوان المسلمين اللي هو مال الغير، بس لا يبلغ النصاب، يعني لو سرقوا في وقت الضرورة أو في الوقت العادي ما يقطعوش إيده، ولا هيضر أخوه المسلم إن هو يكون لقمته هو. ياكل من الميتة ولا ياكل من مال الغير؟ قال العلماء ياكل من مال الغير. شوف الجمال، ياكل من مال الغير. طب يضمن ولا ما يضمنش؟ يعني أنت كلت هو وحفظت نفسك والعملية عدت، تدي الحق لاخوك المسلم ولا ما تديش؟ قال لك خلاف من العلماء. وذكروا حديث جميل قوي سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم في سنن الترمذي وابن ماجه، ان احد الصحابه الكرام، اسمع بس الحديث وشوف يعني الخيمه اللي احنا فيها، يعني ان سيدنا عباد ابن شرحبيل ده صحابي له صحبه سكن البصره. سيدنا عباد ابن شرحبيل يقول ايه؟ اصابتنا عاما مخمصه في يوم من الايام المجاعه جت، فمن شدة الجوع هذا الصحابي الجليل خرج يمشي في الطرق جعان. تخيل تتكلم على الصحابة. شوف احنا يعني كيف يعني نملأ عزك الله يعني الطرق، يعني اسمها الرابش بترمي فيها أصناف اللحوم، وده صحابي من صحابة سيدنا النبي يخرج في الطريق يدور ايه؟ على لقمة.
بقول فأصبت حائطا من حيطان المدينة، الحائط اللي هو البستان، حائط يعني إيه؟ متحوط. فكان فيه الحائط ده تخيلوا، كان فيه سنبل، السنبل اللي هو الإيه؟ القمح. بقول فأخذت سنبلا ففركته فأكلته. جاب السنبل وفركه وقام واكل شوية، زي ما بيقول عندنا كده بالبلد يسفوهم يعني. والعلماء يقولوا ويا للجوع ويا للجوع الذي اضطر هذا الصحابي ان ياكل القمح وهو بالطبيعه دي، يعني انه يسف وهو جايبه من السنبله او السنبله. يبدو ان هو كان نفسه يطبخه او حد في البيت جعان ولا ايه، فاخد شويه في ايه؟ في ثيابه، يقوم يطب عليه مين؟ صاحب البستان. فقام مسكه ضربه ليه؟ لأنه اعتدى على إيه؟ على ماله بغير إذنه. فطبعا شوف الصحابي لأنه إحساسه إنه ما فعل محرم، ده سيموت من الجوع، وده مال أخوه المسلم، مش شرط يكون في دم يعني، ده أنت أخويا. فشوف مع إنه هو اللي يعتبر في عرف بقى القانون سرق في الظاهر، إلا إنه هو الذي ذهب إلى رسول الله شاكيا يشكو لسيدنا النبي ما فعل معه صاحب البستان. قال له جعان وكلت وضربني. فقال النبي قال له ايه؟ جاب الرجل الثاني وقال له ما اطعمت اذ كان جائعا ولا علمت اذ كان جاهلا. يا الله، قال له انت في الناحيتين غلط، لو هو جعان اكلته، ولو هو برضه اخطا لما اخذ من الثمار للبيت علمته. وطبعا النبي اداله ايه؟ الراجل اكله وشربه تمام. العلماء هنا بقى في حكم لطيف قوي قوي. ايه الغلط اللي عمله الصحابي؟ قال ان هو اخذ وحمل في ثيابه للبيت، هو ده الغلط. انما لو كان بس كان مش غلط. ويذكروا حديث سيدنا النبي، حديث جميل قوي، يقول ايه؟ حديث حلو ان واحد فينا نفسه فيه وانا ماشيين، يقول لك اذا مر احدكم بحائط، لما تمر بالحائط وخصوصا الثمر المعلق منه، ان احنا ماشيين في الشارع كده فتلاقي ناس زرع مانجا وزرع تين وبتاع، وهو مدلل في الشارع. ايه حكم بقى التقاط الثمر المتدلي بقى دي؟ سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ اللي فليأكل، بس بشرط لا يتخذ خدنه او خدانيه، لا يتخذ يعني ما يعبيش ويمشي. انت نفسك في واحده ولا حاجه ايه؟ خدها منه، بس بشرط تاني في حديث تاني يستأذن صاحب الدار ثلاثة، يقول يا فلان يا فلان يا ثلاثة، رد عليك فلان خلاص هتستأذن، ما ردش الإسلام اداك الإذن. تخيل إن ده حديث موجود لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، بس الجمهور بصراحة جمهور العلماء ريحني، لأن إحنا لو قلنا الحكم ده هتحصل مشاكل. ليه هتحصل مشاكل؟ لأن عندنا يقول لك مال المسلم مال محرم، ما ينفعش تعتدي عليه بغير إذنه، وبقى الشجرة بتاع جاري مدلدلة عني أخلصها له، وكونه حوطها. شو العلماء وجمالهم يقول لك كون أخوك المسلم حوط الشجر بتاعته بحائط، ما هو دي دلالة على شحه وبخله وعدم مسامحة نفسه. شو العلماء؟ لا هو بيقول لك ما تسرقنيش ولا تقول لاخوك في الاسلام ولا امك في الاسلام، انا محوطه. يعني ايه محوطه؟ يعني ما تقرب منه. شوف العلماء فقال لك تحويطه وضع الحائط دلاله على شحه وبخله وعدم مسامحه نفسه. قالوا طب الناس اللي كانت ايام زمان كانت بتاكل من الثمر دي، قال لك ده وقت بقى مش هيتقاس عليه الوقت، ولا كانوا فقراء ومحتاجين، وكانت بقى يعني النفوس غالبها طيبه يعني لا تشح. ولذلك انا مع راي الجمهور ان هذا الحديث يعني كان خاص بزمن غير الزمن. واوعى تقرب لشجره جارك. وتقول الشيخ قال لا طبعا، فينا ربنا بيختم الحديث صلى الله عليه وسلم، فان الله غفور رحيم، غفور لمن تجاوز وأكل من المحرمات شيئا، رحيم لأنه برحمته رخص ووسع الأمر، وكما قلنا الأمر إذا ضاق اتسع. ثم ماذا؟ هذا ما سنعرفه إن شاء الله غدا.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الله أسأل أن ينفعنا بما سمعنا ويجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا يوم القيامة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين آمين.